اوكي، في عجالة. خليني اشرح السيستم ده بيتعمل ازاي وليه، وهوريكوا الديتيلز بتاعته وكل تفصيله ازاي نعملها. بس الاول خلينا نتكلم في حاجة مهمة، عشان قبل ما نعمل ايا كانت الطريقة اللي هندير بيها حياتنا. فاحنا الاول لازم نكون فاهمين احنا بنعمل ايه، عشان تقدر تحدد لنفسك سواء اهداف او هوايات. فلازم تبقى فاهم تقسيمتها. انت حياتك مقسمة لعدة اجزاء، هم مش ثلاثة بالظبط، فخلينا اقولهم واحدة واحدة ونشوف في الاخر هيبقوا كام. انت عندك هوايات واهداف هتساعدك في حياتك المهنية، سواء هتساعدك في حياتك المهنية ان هي تبني لك حياة مهنية او تطور من شغلك، او هتساعدك انك تعمل نوع من انواع التوازن ما بين الشغل والراحة النفسية اللي هي الورك لايف بالانس. فده نوع هوايات ونوع اهداف. عندك هوايات وأهداف تانية، أو دي هتبقى أهداف أكتر من كونها هوايات، ليها علاقة بحياتك الاجتماعية، سواء بقى الخاصة بأسرتك، بأصدقائك، بحياتك العاطفية. فأنت عندك حياتك المهنية، حياتك الاجتماعية، وأخيرا وليس آخرا وأهمهم حياتك الروحية، اللي هي صلاتك، قربك من ربك، اتباعك لدينك، وما إلى ذلك. ناس كتير بتتوه لما بتبدأ تحدد أهدافها أو الحاجات اللي هي عايز تعملها، عشان هي مش بتبقى فاهمة هي بتعمل إيه. فانت اول حاجه لازم تبقى فاهم انت هدفك دوت في انهي واحده من الثلاثه. هل انت عايز تحسن حياتك المهنيه، هل انت عايز تحسن حياتك الاجتماعيه، ولا عايز تحسن حياتك الدينيه؟ وفي جزء اهم طبعا، مهم برضو، اللي هو اهدافك الشخصيه. اهدافك الشخصيه لو انت عايز تهتم بصحتك، عايز تهتم بمظهرك، عايز تطور حاجه في شخصيتك هتعود عليك بالنفع وعلى الناس اللي حواليك، مش شرط هتبقى محصوره في شغل او عباده او علاقات. فلما بتيجي تحط أي هدف، أهم حاجة تحطه بشكل يبقى فيه أرقام. يعني على سبيل المثال، أنا هنا مثلا حاطط هدف إن أنا عايز أبقى بقرأ، فأنا عارف إن أنا هدفي هنا إن أنا أبقى بقرأ لمدة آه تلت ساعة في اليوم، أيا كان عدد الصفحات اللي هقرأها قد إيه. طب دوت هدفه إيه؟ ده الهدف منه إن أنا أبدأ أبعد عن الشاشات، نظرا لأن أنا شغلي كله معتمد على إن أنا قاعد قدام كمبيوتر، فده هيجهد عيني وهيجهد ذهني. والوقت اللي أنا مش هبقى مقضيه قاعد بشتغل فيه، مش عايز أبقى مقضيه قاعد بس كله بضيع وقتي. ف20 دقيقة تفيدني بمعلومات جديدة، سواء بقى أنا بقرأ كتاب حاليا أو بقرأ رواية. فأنا حطيت لنفسي الهدف برقم. كل ده في الآخر وأنت بتعمله، المفروض تبقى فاهم إن أنت بتعمله عشان نفسك. فسواء أنت هدفك إنك عايز تتعلم لغة جديدة، هدفك إنك عايز تطور من شغلك ففي كورسات معينة عايز تاخدها، هدفك إنك عايز تفتح شغل ليك ففي قدر مالي معين وقدر معلومات وخبرة معينة لازم تاخده، هدفك إنك تبقى مرتاح مع أسرتك أكتر فأنت عارف هنا إنك هتدخل في نزاعات أكتر، لازم تبقى فاهم في انك ازاي تبقى لبق الحديث. لان معضلة انك عايز تطور حياتك الاجتماعية انك بدون اي اساءة لاي حد، فانت لازم تعامل كل الناس اللي حواليك على اساس ان هم مقدار فهمهم كأنهم طفل عنده 5 سنين. فده هيريحك انت في انك لما تيجي تتواصل مع الناس اللي حواليك تبقى واضح بأكبر قدر ممكن. فكل اهدافك وايا كان نوع الاهداف اللي انت عايز تحطها في لنفسك، فهي لازم تكون مقاسة بأرقام وليها خطوات. والأهم مع كل ده ان هي يكون ليها نية. الحافز او الموتيفيشن مش مستمر معاك طول الطريق، وانا كنت اتكلمت في الموضوع دوت قبل كده. فانت لازم يكون عندك نية للي انت بتعمله، عشان لما الموتيفيشن بتاعك يخلص تبقى قادر تلاقي اللي هو تفكر نفسك بانت بتعمل ده ليه. هي الجملة المبتذلة ديت دايما بتاعت تفكر نفسك هو كل دوت انت بتعمله ليه، انت تعبان في شغلك ليه، انت الفترة ديت مثلا في أسرتك أو في حياتك العاطفية أو مع أصحابك في نزاعات حاصلة بينكم دوت حصل ليه. لازم كله في الآخر يبقى صابب في نية ليها هدف إلى حد ما نبيل. فخليني دلوقتي أخدكم إن إحنا نفصص الجدول دوت واحدة واحدة، وأفهمكم إزاي بترتبه. طبعا دي مش تمبلت ثابتة تقدر تمشي عليها، لو حابب تمشي عليها امشي عليها، لو حابب تضيف عليها عيش حياتك، هي ليها نسخ كتير.
خلينا ندخل هنا. يعني اتمنى ما حدش يركز في حياتي الشخصيه بس المهم، انا في الاول هنا حاطط الشهر، حاطط المعيار اللي انا هبقى بحدد بيه مستوى طاقتي. سهم الفوق ده يعني طاقتي عاليه، طاقتي منخفضه، طاقتي متوسطه. حاطط برضو هنا الخط دوت او الرمز ده اللي انا بستخدمه هنا معناه ايه، والرموز ديت معناها ايه. بعد كده انا كنت بديها من يوم 7 في الشهر اللي احنا فيه، شهر 4. فانا حاطط ايام الشهر كلها، وحاطط كل حاجة بعملها أو كل حاجة عايز أركز عليها على مدار اليوم. الأر دي البي ديت أنا عايز أركز على صلاتي، فلما بعمل الخمس شروط معناها إن أنا صليت الخمس فروض. الار ديت القراءة، مستوى الشخبطة ده أنا محدده، يعني في مكان تاني. محدده معناه إيه. ده هنا معناه إن أنا قريت مقدار كويس. خلينا نمشي كده، ده هنا معناه إن أنا قريت مقدار كويس. ده هنا معناه إن أنا قريت التلت ساعة كلها. دي كانت ربع ساعة. ده هنا ما قريتش خالص ربع ساعة. ده هنا حوالي 15 دقيقة. ده هنا 10 دقايق. ده هنا 15 دقيقة وهكذا. دبليو ديت اللي هو مشي. أنا بحب أتمشى، فده يوم أنا اتمشيت فيه فعلا بهدف إن أنا كنت نازل أتمشى بس. ده هنا يوم أنا بس الأيام دي كنت في مشاوير كنت بتمشى فيها. الاكس ديت اللي هي الاكسرسايز التمارين بتاعتي. في ايام انا كنت بتمرن فيها، في ايام لا. انا هنا ماشيها اتمرنت او لا، لان الاكسرسايز التمرين مش هدف اساسي بالنسبه لي الفتره دي، بس دي عاده انا عايز انتظم عليها. الام هنا ديت ام اي تي او حاجه مهمه حصلت في اليوم، او هدف مهم حصل في اليوم انا كنت مخطط له فخلصته ولا لا. فالحمد لله قدرت اخلص اغلب اهدافي. نيجي بقى للحته ديت، هنا انا مقسمها اليوم. مستوى الطاقة، الحاجة الكويسة اللي أنا عملتها في اليوم ده اللي هي تابعة للام اي تي بتاعتي. والفريكشن، إيه العائق اللي حصل لي في الأيام دي. وطبعا تاني أنا كنت بديها من يوم 7، فده اللي اتبقى من الشهر. بدون كل حاجة على قد ما أقدر، وحاطط في الآخر هنا ريكاب للشهر كله. صليت كام يوم، قريت كام يوم، اتمشيت كام يوم، اتمرنت كام يوم، خلصت كام حاجة مهمة على مدار الشهر. ونمط الطاقة. في نرجع بقى هناك. في ناس بتضيف على الكلام دوت كله جراف تشارت، او اللي هي رسمه بيانيه بتقيس بقى كل حاجه بتفاصيل اكتر. انا ما حبيتش اصعب على نفس الموضوع قبل كده، لان اللي متابعني عارف ان انا جربت اعمل النظام دوت كله كسيستم هيبقى معايا على الموبايل اقدر اتراك بيه. فشلت ان انا اتراك بيه الصراحه. فما حاولتش اجعلص الامور على نفسي، انا ثبتها كده. فهل الشهر الجاي هيبقى فيها نفس الحاجات؟ اكيد في حاجات فيها هتختلف. انا حاليا في فيديو هحاول اسيبه لكم هنا برضو لاندرو هيبرمان. اللي ما يعرفوش الراجل دوت يعني تحفه. انا مش عارف يعني مش هقدر الخص هو بيتكلم في ايه وفي ايه. بس يعني كل اللي اقدر اقوله لك ان اقل فيديو عنده بيبقى في حدود ساعه. وبيعمل البودكاست اللي بينزلها على ايا كان ابلكيشن البودكاست اللي انت بتسمع منها بتبقى نازله على يوتيوب برضو، فهتلاقي في حاجات لمده 3 ساعات. فالمهم الفيديو دوت انا بتفرج عليه الفتره ديت وبحاول فعليا ابقى بذاكره. انا ملخصه في نوت بوك تانية وبكمل تلخيص فيه. هو الفيديو ده بيتكلم عن انت ازاي بتكون عادات وايه انواع العادات. احنا الفيديو دوت اتكلمنا بشكل مبسط جدا عن فكرة انت لما تيجي تحط هدف او عادة بتحطها بناء على ايه، هدف او هواية. وعشان الخص لك برضه يبقى فيه ملخص كده لطيف في الاخر. فانت اي هدف بتحطه لنفسك في حياتك اولا ما ينفعش تحطه لنفسك قبل ما تنام. عشان انت قبل ما تنام بيجي لنا افكار كتير وكلها بتبقى فرحة منتصف الليل، وبتصحى تاني يوم انت ما عندكش طاقة تعمل فيه الكلام دوت. فاي هدف حتى لو حطيته لنفسك قبل ما تنام اكتبه في ورقة جنبك واصحى شوفوا هل ده مناسب لحياتك ولا لا. اهدافك هي اهداف مهنية، اهداف اجتماعية، اهداف روحية، واهداف نفسية او شخصية. هدفك المهني انك تبقى بتطور من شغلك، عايز تبدأ بيزنس جديد ليك، عايز توسع البيزنس بتاعك، عايز تعمل شيفت كارير. ايا كان هدفك المهني لازم تبقى دارسه ومحدده وعارف انت بتعمله بناء على ايه. انا مثلا في فترة في حياتي كنت متقبل فكرة ان انا بشتغل عدد ساعات مبالغ فيه،
مقابل ان انا بقبض مبلغ قليل عن الطاقه اللي انا بقدمها، لان انا عارف ان انا المجهود اللي انا بعمله ده دلوقتي مش مستني منه عائد مادي، على قد ما انا مستني منه ان انا اتعلم. فخلاص الحمد لله اتعلمت ونقلت في مكان تاني. بعد ما نقلت المكان التاني دوت والدنيا بقت احسن، فاكتشفت ان انا في مهارات تانية ممكن اضيفها لنفسي في نفس مجالي المهني عشان تطور من نفسي. فبدأت احددهم مهارة مهارة بترتيب اولوياتهم. وانا كان بالنسبة لي وانا برتب الاولويات هنا كنت برتبها على حسب الوقت المتاح ليا، مش الخطوة الجاية. بمعنى هنقول مثلا الترقية الجاية أو الفرصة المهنية الجاية، لأ. يعني في حاجات أنا عارف إن أنا ممكن أذاكرها وأخلصها في مدار أسبوع، في حاجات ممكن أخلصها في وقت أطول. فأنا ربطت هنا هدفي المهني بهدف شخصي عندي، إن أنا أتعود إن أنا أبقى أرجع تاني أطور من نفسي. فعشان ما أصعبش على نفسي المدة، عشان ما أصعبش على نفسي فكرة إن أبقى بطور مني، فقررت إن أنا هلتزم بالحاجات اللي أقدر أخلصها في وقت قصير عشان تديني شعور بالرضا عن النفس إن أنا أنجزت حاجة. فده مثلا، ده أنا لما جيت أحط هدفي الشخصي، فأخدت كورس. أنا عارف الكورس دوت هقدر أخلصه في خلال 7 أيام، بإن أنا بذاكره لمدة حوالي ساعة ونص في اليوم. فخلاص أنا حددت الهدف وحددت لنفسي هخلصه على إمتى. ما حددتش لنفسي الساعة ونص دول هيبقوا إمتى في اليوم، أنا باخدهم في أيا كان وقت ذهني فاضي فيه وما وريش حاجة تانية بعملها، فأروح أخده. ده مثلا ده مثال على الأهداف المهنية. الأهداف الاجتماعية، انت مثلا ممكن يكون دايرة صحابك دلوقتي مش احسن دايرة ليك، فانت هدفك الاجتماعي انك يا تحاول معاهم، لو هما مثلا صحابك من زمان تحاول معاهم ان هم يكونوا احسن. فانت عارف انك هتحاول مع فلان وفلان عشان يبقوا احسن، مش ليك بس لنفسهم. فنيتك هنا انك بتشاركهم حاجة تقدر تفيدهم بيها، او بتدفعهم لان هم يكونوا شخصية احسن. واحسن هنا مش راجع لمنظورك بس، راجع لان هم مثلا ممكن يكونوا من الناس اللي دايما بتقعد على القهوة، فده بيضيع وقت. ممكن تكون من الناس مثلا اللي هي ما بتحبش تطور من نفسها، فده هيخليها مع الوقت تدخل في مشاكل وهكذا. فتاني، انا عارف ان الخلاصة طولت بس خلينا نلخصها. اي هواية او هدف انت بتحطه لنفسك، لازم تكون فاهم انت الهدف دوت تابع لأنهي شريحة منهم. لازم تكون لو هتحط هدفين او اكتر، لازم يكونوا متناسقين سوا، يعني ما تحطش حاجات تعارض بعضها. لازم يكون ليهم ارقام مدة زمنية او عدد عشان يبقوا واضحين. حاول تقرا، يعني هسيب المصطلح بتاع هنا، بس هو في طريقة اصلا انك تحط هدف لايا كان، ايا كان نوع الهدف ايه، اسمها سمارت. هحاول احطها هنا بالاختصار بتاعها. فدي الطريقة اللي انت بتحط بيها اهدافك. وانا شاركت معاكم الطريقه اللي انا عن نفسي هي شغاله معايا دلوقتي. احنا يوم 22 انا لسه في يومين ما دونتهمش، فهي شغاله معايا وشغاله معايا كويس لانها خلاص بقت مربوطه في دماغي. الرابطه اللي في الدماغ دي هحاول اشاركها معاكم الفيديو الجاي اكون خلصت الفيديو اللي انا رشحته لكم. وبس اتمنى تكونوا استفدتوا، اتمنى تكون الدنيا اوضح. اعذروني لو انا بتكلم بسرعه. أه بس لو في اي موضوع حابب ان انا اتكلم فيه، لو في اي حاجة حابب ان احنا ندردش فيها سوا، ابعت لي على الخاص او اعمل لي او سيبها في كومنت. سواء انت في اي حتة، يعني اتمنى تعمل لي فولو الكلام اللذيذ ده اللذيذ. قشطة. سلام.